لدرجة ان في ايام بولس الرسول بقت منتشرة جدا ان كل ما الناس تصلي يحل الروح القدس ويتكلموا بلغات. بولس بعثهم في كورنثوس الاولى 13 و14 يكلموا عن الألسنة، لدرجة ان في ناس الان دلوقتي اما بيعملوا اجتماعات صلاة يقولوا انهم بيتكلموا بألسنة ويقولوا كلمات مش مفهومة. الاخ بيسأل عن دي، انا بقول الكلام ده ليه مش مفهوم. الاخ بيسأل عن انا هقول لك باختصار شديد على سنة اولا معلمنا بولس قال في كورنثوس الاولى ان انواع مواهب موجودة ولكن الروح واحد. في مواهب للروح القدس، قال لواحد يعطي الروح كلام حكمة، ولآخر كلام علم، ولآخر مواهب شفاء بالروح الواحد. وفي مرة قال لهم يعني في مواهب وقبل الروح القدس، مرة قال لهم إن جئت إليكم متكلما بألسنة فماذا أنفعكم إن لم أكلمكم أنا بإعلان أو بعلم أو نبوة أو بتعليم؟ يعني هتستفيدوا إيه لو كلمت كلام مش مفهوم؟ بيتكلم عليهم اللي بيقولوا إنهم بيتكلموا بألسنة. وقال لهم إن أعطى البوق صوت غير واضح فمن يتهيأ للقتال؟ كان زمان علشان يبقى في حرب أو معركة يقوم في واحد يعمل بوق. قال إذا كان البوق غير واضح من يتهيأ للقتال؟ ده مثل. يعني معناها إذا كنا سمعنا لغة مش مفهومة وكلام مش مفهوم هنستفيد ايه؟ إن لم تعطوا باللسان كلاما يفهم فكيف يعرف ما تكلم به؟ وبعدين قال لهم أصلي بالروح وأصلي بالذهن أيضا. في الآخر قال لهم خلي بالكم من اللي جاي. إن اجتمعت الكنيسة وكان الجميع يتكلمون بألسنة فدخل عاميون أفلا يقولون أنكم تهزون؟ وبعدين الخلاصة ليكن كل شيء في الدنيا إذا لم يكن مترجم فليصمت في الكنيسة لأن الله ليس لا تشوش. فهمتوا الموضوع يا إخوة؟ الموضوع ده بعض الناس استغلوا عشان يبينوا لهم حل عدم الروح القدس وأخذوا يهزون بكلام غير مفهوم ويقولوا ده علامة حلول الروح القدس. يمكن بتشوفوها في التلفزيونات الايام دي في القنوات الفضائيه، بعض القنوات اللي بتيجي كده اللي فيها ناس خمسينيين دخلوا سموا نفسهم بالخمسينيين وقالوا انه بيحب علم الروح القدس. وانا شفت ناس منهم بس ما سمعتش الفاظ بيقولوها، قابلت ناس منهم من سنين طويله واحنا بنقابل ناس منهم وبنتناقش معاهم. يا حبيبي الروح القدس لما يعطي حاجه بيعطيها للبنيان. الروح القدس لما بيعطي حاجه ما بيديش كلام غير مفهوم. يعني واحد يقف يقول كلام محدش فاهمه. بولس الرسول بيقول لهم ان لم يكن مترجم فليصمت في الكنيسة. لأن الله ليس لا تشوف. لازم كل حاجة تبقى للبنيان. قال كلام واحد حل الروح القدس وقال كلام للبنيان وكلام مفهوم وكلام واضح. ما قالش يبقى حاجة يبقى يصمت في الكنيسة. هذا الموضوع ده موضوع طويل بس انا حبيت اختصره بسرعه على قد الوقت بتاعنا. في سؤال متكرر كتير بيقول اريد ان اعرف الفرق بين اب الاعتراف والمرشد الروحي. ما هو الكلام الذي يقال لكل منهم؟ احيانا اقول خطايا للمرشد الروحي وما اقولهاش لاب اعترافي. يا حبيبي اب الاعتراف معروف وظيفته الرئيسية غفران الخطيئة. تتغفر الخطيئة. اي حد غير اب الاعتراف اللي لابس عمة سودة وجلابية سودة ما يغفرش الخطيئة، لان ده موهبة الروح القدس اللي اعطاها ربنا للرسل واتنقلت للكهنوت. قال من غفرتم خطاياهم غفرت ومن امسكتموها عليهم امسكت. يبقى اب الاعتراف يتقالوا الخطايا. وبرضه يتقال علشان الطريق الروحي يتقال لأب الاعتراف الفضائل وجودها او عدم وجودها. واحد بيجاهد في الطريق الروحي كل ما يخص الطريق الروحي. المرشد الروحي يستشهد فيه في امور مش فضائل، ممكن تخص الشغل، تخص التدريس، تخص حاجه
الذين تشتتوا من جراء الضيق الذي حصل بسبب الطفانوس ارتادوا إلى فينيقيا وقبرص وأنطاكيا، وهم لا يكلمون أحد بالكلمة إلا اليهود فقط، ولكن كانت منهم قوم وهم رجال قبرصيون وقيروانيون الذين لما دخلوا أنطاكيا كانوا يؤمنون اليونانيين مبشرين بالرب يسوع، وكان الرب معهم فآمن عدد كثير ورجعوا إلى الرب. فسمع الخبر عنهم في أذان الكنيسة التي في أورشليم، وأرسلوا برنابا لكي يرتد إلى أنطاكيا، الذي لما رأى نعمة الله فرح ووعظ الجميع أن يسجدوا بالرب بعد القتل، لأنه كان رجلا صالحا وممتلئا من الروح القدس والإيمان، فانضم إلى الرب جمع الغشيم. ثم خرج برنابا إلى طرسوس ليطلب شاول، ولما وجده جاء به إلى أنطاكيا، فحدث أنه اجتمع في الكنيسة سنة كاملة وعلم جمعا كثيرا، ودعي التلاميذ مسيحيين في أنطاكيا. أولا لم تزل كلمة الرب تزداد الأقدس في هذه الكنيسة وكل كنيسة. آمين. سفر أعمال الرسل المكتوب سنة 62 لميلاد ربنا يسوع المسيح بواسطة القديس العظيم الفنان والطبيب معلمنا لوقا، يكتب أو يرسم بروعة شديدة، لا بالحروف ولكن بالروح. ثاني أحلى قصة في الوجود، لأن الكتاب المقدس والإنجيل به 3 قصص رائعة. الأولى قصة يسوع أو قصة التجسد والفداء، قصة اندماج الله مع الإنسان في شخص يسوع. دي أحلى قصة في الوجود، وهتشوفوا روعتها في المستقبل لما نخلع الجسد ده ونخرج بالروح. هنشوف روعة القصة الأولى، قصة التجسد. ثاني أحلى قصة هي قصة الكنيسة اللي في سفر الأعمال، قصة يسوع في الأناجيل. وقصة الكنيسة الثاني أحلى قصة في سفر الأعمال. باقي قصة واحدة وهي قصة المجيء وقصة جمع الكنيسة كلها مع ربنا يسوع المسيح بالعيان، وهي تجدها في سفر الرؤيا. يعني 3 حكايات: حكاية يسوع وحكاية الكنيسة وحكاية يسوع والكنيسة معا، تلاقيها في سفر الرؤيا. ولما بقول حكاية أنا مش قصدي تاريخ، لأن كل كلمة في حكاية يسوع وحكاية الكنيسة وحكاية المجيء الثاني المفروض إنها مغروزة في كل واحد فينا. المفروض إنها جواك معلنة، مكتوبة على القلب من جوه، مش كلام بيتقال في اللسان. حكاية يسوع حكاية إيمان، وحكاية الكنيسة حكاية سلوك أو تطبيق، وحكاية المجيء حكاية اشتياق. الحكاية الأولى، القصة الأولى قصة الإيمان بربنا يسوع المسيح، والقصة الثانية قصة الكنيسة قصة السلوك، والقصة الثالثة بتاعت المجيء قصة الاشتياق. يعني أنت فيك الثلاثة، فيك الإيمان بربنا يسوع المسيح ابن الله الكلمة المتجسد، فيك السلوك. الإيمان ده ظهر ازاي؟ زي ما ظهر في سفر الأعمال. الاثنين يؤدوا إلى اشتياق جواك لمجيء ربنا يسوع المسيح. احنا بنتكلم الأيام دي في القصة الثانية، هي القصة المذهلة التي بالكنيسة أو التطبيق العملي لفكر الإنجيل، وازاي انتشرت الكنيسة ببطء لكن بثبات، زي ما ربنا قال في مرة في
كبيرة أخذتها امرأة خبأتها في 3 أكياس دقيق اختمرت جميعا. كنيسة كانت كده اتحطت في وسط العالم 3 أكياس دقيق، بدأت تنتشر في وسط لغاية ما اختمرت جميعا. الإصحاح 11 في سفر الأعمال موضوعه انضم إلى الرب جمع غفير. عدد 24 قال كده انضم إلى الرب جمع غفير. وتقدر تقسم الإصحاح 11 إلى 3 أجزاء. الجزء الأول مخاصمة انتهت إلى تنفيذ الله، ودي من عدد 1 لعدد 18. هنقول معناها ايه الكلام ده دلوقتي. الجزء الثاني المسيحية في منطقية. منطقية دي مدينة سوريا، احنا حكايتنا دلوقتي ونشوف المسيحية انتشرت خارج إسرائيل ازاي في الأول. الجزء الثالث مسيحية في منطقية من عدد 19 لعدد 26. الجزء الثالث نبوة عن مجاعة، وده موجود في عدد 27. 3 أجزاء بتوع الإصحاح 11. برضه نشوفهم تاني على فكرة. أنا ممكن تخلوا بالكم كويس قوي من دراسة الكتاب الصغير. تقولوا لكل الناس يجوا يحضروا نفس الكتاب. أهم حاجة روح الكنيسة والكتاب المقدس. أهم حاجة في الكنيسة المتأسسة عليه مبنية عليه الكتاب المقدس. واحد من المسيح كان معايا من كام يوم، وبعدين يقول لي شوف بعد 50 سنة مش هتلاقي مسيحيين. قال لي الآن الشباب بتاعهم في الجامعة ما بيقولوش الإنجليزي. هو طالب في الجامعة قال كل المسيحيين في الجامعة محدش بيقرا الإنجليزي. أنا سألتهم محدش عارف أصلا، لدرجة أنا بسأل واحد عن حاجة ما رضاش يجاوب. بقول له ما تجاوبش ليه؟ قال له كيف أنت تبقى عارف أكتر مني؟ لأني مش بقرا الإنجليزي. كيف اللي مش مسيحي يعرف أكتر مني؟ يا أخو أرجوكم اهتموا بالإنجليز شوية. مش انتوا، أنا عارف إنكم حافظين الإنجليز وحافظين ومواظبين على الرأس الكتاب المقدس اللي قصدي كل الناس اللي حواليكم، لأن فعلا أنا شايف ناس كتير أوي الأغلب مش بيقروا الكتاب المقدس. الإصحاح 11 يتقسم 3 أجزاء. الأول مخاصمة انتهت إلى تنفيذ الله. 2 مسيحية في أنطاكيا. 3 نبوة عن مجاعة. الجزء الأولاني مخاصمة انتهت إلى تنفيذ الله. انت شفنا في الإصحاح العاشر اللي فاكر فيكم ازاي الكنيسة بدأت للأمم بإيمان كرنيليوس راجل أممي، وبرؤية شافها هو وبرؤية شافها معلمنا بطرس اللي متابع معانا ومش بينسى. اتعمد الأممي، أول ناس دخلوا الكنيسة وتعمدوا من الأمم غير يهود يعني، هو وأسرته أهل بيته اللي كانوا معاه. قعد بطرس في قيصرية اللي هي المدينة اللي كان فيها كرنيليوس مدة طويلة، يقولوا حوالي سنة. هو ما قالش في سفر الأعمال كان قد إيه، قال أياما كثير. أما قعد بطرس في قيصرية أيام كثير، الخبر وصل لكنيسة أورشليم إن بطرس دخل إلى رجال وأكل معهم، ودي في نظر اليهود مصيبة. بطرس عمل كده، دخل إلى رجال ذوي خلفة وأكل معهم. ولما بطرس راح أورشليم حصلت مخاصمة. خاصمه الذين من أهل الختان اليهود، قالوا له أنت دخل، مش سألوه أنت ليه عمدت الأمم، لكن قالوا له أنت ليه كلت معاهم، لأن دي كانت في نظرهم أكبر خطية إن واحد يهودي يأكل عند واحد أممي. فبدأ معلمنا بطرس يشرح لهم بالتتابع اللي حصل. أما كانوا متضايقين زعلانين. مخاصمة يعني خلاف في الرأي بالكلام، مخاصمة يعني كده. فبيقولوا له انت ليه دخلت عند رجال ذوي خلفة واكلت معهم؟ بدأ يشرح لهم بالتتابع او بدأ يشرح لهم ظهور واستعلان سر المسيح اللي قالوا بولس في افسس. عارفين هو سر المسيح في افسس؟ لان احنا قلنا في الاسابيع الثلاثة احنا اتكلمنا عن كرنيليوس 3 مرات. سر المسيح هو ان الامم شركاء في الميراث والجسد وفي نوال موعده بالانجيل. يكون شركاء في الميراث وفي نوال الموعد. ده كان السر اللي استعلن في الاخر. ربنا فضل
الاخر على السر ده لغايه اما يتجسد من اليهود. بعد ما تجسد من اليهود اعلن السر للامم ايضا لهم ربنا شركاء في الميراث والجسد وفي مواعيد. فبدأ معلمنا بطرس يشرح لهم بالتتابع اليهود اللي في اورشليم اللي زعلانين منه ازاي عمد الامم ودخل واكل معاهم. اول حاجه خلي بالك اشرح لك القصه دي ثالث مره تحكى. حكاها معلمنا لقى سجلها 3 مرات، مره زي ما حصلت تاريخيا، ومره على لسان كرنيليوس، ومره على لسان بطرس. وهكذا القصص الهامه في الانجيل اللي لها حجر زاويه في بناء حاجه بعد كده بتتكرر كتير، زي مثلا قصه تغيير شاول الطرطوسي ذكرت 3 مرات في 9 21 و 26 في سفر الاعمال، حكاها 3 مرات. اما قصه الصلب والقيامه ذكرت مرات عديده طبعا، لان حاجه رضيه في العالم في الكون في الخليقه في الابديه في كل حاجه. قصه القرار الثاني شاول الطرطوسي الايمان 3 مرات، وقصه دخول الامم او ايمان كثير ذكرت 3 مرات. فابتدى يشرح بالتتابع اللي حصل. قال لهم ايه؟ خلي بالكم معايا واصحوا عشان هنقول لك ركزه بسيطه كده في قصه ايمان الامم اللي نصنا احنا، لان دوله كرنيليوس ما كناش احنا الامم اللي دخلنا بعد كرنيليوس. اول حاجه قال لهم انا كنت في يافا اصلي، اللي بيحكي معلمنا بطرس انا كنت في يافا اصلي. البدايه دايما تبقى كده، تلاقي البدايه لكل الاعمال الكبيره اللي عايزه تبقى ربنا البدايه بتاعتها فمثلا في يوم 50 قبل حلول الروح القدس على التلاميذ كان الجميع يصلون بنفس واحده، وبرضه قبل دخول الامم كان بطرس وبرضه احنا الذين انتهت الينا اواخر الدخول كل مشروعاتنا وكل افكارنا في بدايتنا كده. برضه لما يبقى عندك مشكله ويبقى عندك كبر ويبقى عندك مشروع داخل عليك انا عايز دي تبقى قاعده عندنا في بدايه كل الامور. زي عريس لبنته ترجع يصلي قبل ما تقول اه او لا. معروض عليك شغلانه جديده وتسيب شغلتك كنت اصلي، ارجع صلي عشان تشوف تروح ولا ما تروحش. ثاني حاجه قال رايت رؤيه. امور ربنا امور واضحه، لازم تبقى واضحه بوضوح شديد قدامك. عشان انا بقول كده للي بيحتار، اما تبقى تحتار في امر من الامور ترجع تصلي ربنا هيوريك بوضوح. قال رايت رؤيه، انا شايفها بوضوح. اول حاجه كنت اصلي رايت رؤيه يقول اتى الي. الموضوع كان شخصي جدا. انت حطيت الرؤيه اللي شافها اللي هي بدايه جت من السماء وصوت وقال له قوم تفتح انا شفت الرؤيه اتى الي. لازم تفهم يا حبيبي ان ربنا بيتعامل مع كل واحد على حد. اتى الي صلي تشوف يجي يكلمك. انا عايزك تفهم ان المسيح والمسيح شخصيه جدا، لان كان الله احب العالم فهو احبك افضل. يعني مش كل الناس تحت كده. عشان كده انا بتعجبني جدا معلمنا بولس انا عايز علاقتك بربنا تبقى شخصيه، ربنا يديني كده، لان ربنا ما عادش وراه تكون غيرك وانت ما عندكش حاجه في العالم. هي شخصيه. اتى الي يقول تقررت فيه متاملا. نفس البدايه يقول تقررت فيه متاملا. شوف امور الله تمشي ازاي. اول حاجه او الامور السماويه تمشي ازاي. كنت اصلي شفت رؤيه موضوع شخصي اتى الي تقررت متاملا، يعني دققت في الموضوع، قعدت مع نفسي وقعدت افكر في الموضوع بتدقيق. عشان كده امور ربنا يا حبيبي لازم تاخدها بالدرجات دي بالخطوات دي. يقول فسمعت صوتا، يبقى الخطوات كده كنت اصلي رايت رؤيا
كل الحواس بتبقى منشغلة بربنا. ربنا عايز كل حواسك تبقى منشغلة بواحد بيصلي وبيتكلم وبيسمع التعامل مع ربنا ازاي. انا عايز اسألك السؤال ده النهارده ولازم تجاوب قبل ما تمشي من هنا. اخوة احنا مش بنقول قصص ولا حكايات ولا مش بنضيع وقتكم ووقتنا. احنا مش بنقول كلام وعظ، لكن احنا بنقول كلام حياة تعيشوها، نتعامل مع ربنا بكل الكيان. واحد راجع، عشان كده انا عجبني السؤال اللي قاله في الاول من امتحان كل اللي بيركز في ربنا متركزة في عشان تأملته تفرجته متأملة والودن مبسوطة وسمع كلام ربنا. سمعته صوتا قائلا لي المهم المصنف قرأ وسمع. ايوه الانسان المسيحي يصلي فيشوف ويسمع. سمع ايه؟ يقول قال لي الروح القدس. شوف بقى اللي بيميز صوت الروح يبقى ايه. قال لي الروح القدس اذهب. منين عرفت ان ده الروح القدس ده معلمنا بطرس؟ قال ما يقدرش عني، ده انا بتعامل معاه كتير. ايش عرفك ان ده مش صوت شياطين؟ ايش عرفك ان ده مش صوت العالم؟ ايش عرفك ان ده مش صوت ذاتك من داخلك؟ انا عارف ان المستوى بدأ يرتفع دلوقتي وعارف ان الكلام بقى صعب، لكنني اؤمن ان الروح القدس يستطيع ان يفهمني ويفهمكم مهما كانت الامور صعبة، لان احنا دخلنا في عمق عمل الله كده. كنت اصلي شفت وسمعت لاني تأملت تفرست متأملا. عشان كده ما اقدرش ابدا حد يخدعني، ابقى عارف الروح عاوز ايه وعارف صوت ربنا. صوت ربنا ميزه من 1000 صوت. تقدر تميز صوت ربنا من 1000 صوت يا حبيبي يا المدرب على سماع صوت الله جواك. عارف صوت ربنا جواك ولا مش عارف؟ الاصوات تدخلت بقت في بعضها دلوقتي كلها جواك، ما انتش عارف تميز انه الشيطان وانه صوت الذات وانه صوت الله والروح القدس. مش عارف ليه. ارجع للموضوع من اوله. ارجع كنت في يافا اصلي رايت رؤيا سمعت صوت تأملت تفرقت متأملا قال لي الروح. فبيقول ان انا خدت الاخوة الستة معايا، كان معاه 6 اخوة يهود. يعني الموضوع ما حصلش لوحدي، كان معايا 6 وهو يبقوا 7. والقانون الروماني ان 7 ممكن يعملوا وثيقة صادقة ثابتة مادام في 7. القانون بتاعهم كان كده، القانون الروماني والقانون اليهودي على فم 2 أو 3 تكون الشهادة كانوا 6 وهو يبقوا 7. يبقى دخول الامم للايمان كان على يد كرنيليوس اللي شاف رؤيا من السماء ملاك جاله، وبطرس اللي خد امر صريح من الروح القدس انه يروح بعد ما كان بيصلي، وعلى يد 7 من الشهود كانوا موجودين. فرجع في الاخر يقول فمن انا اقادر ان امنع الله. بيحكي لهم بقى قصه انا مش هقولها، لكن انا بختار منها النقط اللي تهمني وتهمكم علشان تغييرك وتجديدك وتغييري في طريق ربنا، في طريق الروح. هي دي النقط اللي تهمني في طريق ربنا. كنت اصلي رأيت رؤيا تفرست متأملا سمعت صوتا قال لي الروح. معايا 7 من الشهود تأسست كده لهم أم جالوا الروح القدس حل عليهم على الأمم زينا في البداية، يعني زي يوم الخمسين حل عليهم. فساعتها قلت من أنا أقادر أن أمنع الله؟ إذا كان ربنا عايز يعمله أقادر أنا أن أمنع الله. النتيجة النهائية قال إنه مجدوا الله. اللي كانوا بيعترضوا على معلمنا بطرس لما سمعوا كلمة بطرس قال له أحكامه مرتبطة، فمجدوا الله وقالوا إيه؟ قالوا إذا أعطى الله الأمم أيضا التوبة للحياة. يبقى النتيجة النهائية إن ربنا أعطى الأمم التوبة
للحياة. فاهمين؟ انا بركز على النقطة دي اللي جت في عدد 17 في اصحاح 11 في سفر الاعمال، بعد ما حكى بطرس قصة ايمان كرنيليوس الاممي والذين معه. لان هنا اخذنا نحن الامم عطية من ربنا، اسمها ايه؟ قولوا معايا عشان تبقوا ملتزمين بالكلام. قولوا يا اخوة، ده العطية اللي احنا خدناها بددناها في عالم النهاردة. اعطاهم التوبة للحياة. دي عطية ربنا اللي خدناها على يد كرنيليوس. يعني ايه التوبة للحياة؟ يعني تعيش التوبة، يعني تعيش تندم على الخطية وتتوب عنها ثم تاخد الحياة. هو قصده كده. قصده يوم ما حل الروح القدس على التلاميذ في بداية تأسيس كنيسة اورشليم، قام بطرس وقف وعظ الناس، قام الناس نخسوا في قلوبهم، وقاموا سألوا بطرس سؤال، قالوا ماذا نفعل ايها الاخوة؟ قالوا لهم ايه؟ قولوا للي كان حاضر معانا ولا لحقتوا نسيتوا، ده الكلام ده فات عليه مفيش سنة. قال لهم ايه؟ توبوا وليعتمد كل واحد منكم. توبوا. اما شافوا الروح القدس وسمعوا الكلمة ونقصوا في قلوبهم، نعمل ايه؟ توبوا. والنهارده بعد ايمان كرنيليوس اذا اعطى الله الامم التوبة للحياة. تعال يا حبيبي احاسبك على العطية دي. لا مش هحاسبك، ما اقدرش احاسبك على نفسي وانت تحاسب نفسك. تعال النهارده العطية اللي خدتها من ربنا اسمها التوبة للحياة. عملت فيها ايه؟ اخر مرة تبت امتى يا حبيبي؟ اسمها حياة، يعني كل يوم كل لحظة عودت قلبك انه يتوب كل دقيقة. بولس الرسول يقول له في رومية 2 من اجل قساوتك البعيد، يعني مش انت، وقلبك غير التائب تسخر لنفسك غضبا. القلب غير التائب يحوش غضب. القلب الغير التائب كتير يا معلمنا بولس النهارده، يا مقلوب مش عارفه تتوب من كتر ما صدت لانها ما تابتش من زمان. اقول لكم وما تزعلوش، حتى اللي بيبقوا في الكنيسه مليانه قلوب مش عارفه تتوب لانها ما اتعودتش وما اتعلمتش. القلب اللي تايب ينبض توبه، اي رفض للخطيه. القلب التائب لا يطيق الخطيه، اول خطيه ما تيجي يرجع قدام ربنا يبكي بدموع وندم. فين القلب ده؟ القلب اللي مش طايق نفسه من الخطيه ويرجع تايب دموعه نازله وقلبه فرحان بالغفران بتاع ربنا. هي دي عطيه ربنا للامم، التوبه للحياه. ايوه يا حبيبي، اللي عايز دلوقتي بعد اكتر من 2000 قرب 2000 سنه على هذه العطيه الحلوه اللي اعطاها ربنا للانسان، التوبه للحياه، عملت فيها ايه؟ العطيه عملت فيها بتستثمرها كل يوم وتعود تسوق كل يوم. المهم اللي كان هذا سر تنفيذ الله، ان الله اعطى الامم التوبه للحياه. الجزء الاولاني كان من عدد 1 عدد 19 والاصحاح 11، مقسمه انتهت بتنفيذ الله. خاصم اهل الختان اللي هم اليهود اللي بقوا مسيحيين. معلمنا بطرس لانه دخل الى رجال ذوي غلفه يعني امم واكل معهم، فحكى لهم القصه بالتتابع ازاي راح عند كرنيليوس. في الاخر مجد الله اذ اعطى الله الامم التوبه للحياه. وده اللي يهمنا كامم، ان العطيه اللي خدناها نستثمرها باستمرار. تعالى يا حبيبي نعيش التوبه، نعلم نفسنا من النهارده كيف يتوب من كل خطايا اليوم كل يوم. وبدل ما يقول علينا لا القلب غير التائب، يقول قلبك التائب.
جزء في الاصحاح 11 من عدد 19 لعدد 26 بيتكلم عن المسيحية في انطاكيا. هنبدأ بقى نخرج خارج اسرائيل. يعني كل الكلام اللي فات الاصحاحات العشر الاولانيين كنا في اسرائيل، في اورشليم وفي اليهودية والسامرة. هنبتدي بقى نخرج لانطاكيا. خلي بالك معايا خطوة خطوة ان دي ثاني كنيسة تأسست في العالم بعد كنيسة اورشليم. والموضوع موضوع الاصحاح 11 انضم الى الرب جمع كثير. لو خدت بالك خطوة بخطوة في الاول في اصحاح 1 وعدد 15 كانوا عدة اسماء معا نحو 120 نفس. يعني بدأت الكنيسة ب 120 واحد. يعني لما صعد ربنا كانوا المجتمعين في العلية 120 نفس. في بيت مريمورغس في بداية الكنيسة 120 نفس هم كانوا 70 رسول وال11 تلميذ ضموا لهم واحد ثاني اللي هو متياس او 82 وشوية المريمات مع شوية ناس قريبهم 120 نفس. بدأت الكنيسة كده في العلية اللي كانوا مجتمعين فيه. بعد حلول الروح القدس في اصحاح 2 انضم للكنيسة 3000 نفس. في عدد اصحاح 2 عدد 41. بعد شفاء المقعد في هيكل اورشليم في اصحاح 4 صار عدد الرجال نحو 5000. خلي بالكم من النمو. بدأ 120 انضم 3000 صار عدد الرجال نحو 5000 بعد شفاء مقعد اللحم. في اصحاح 6 بعد ما اختاروا الشمامسة 7 قال كان عدد التلاميذ يتكاثر جدا في اورشليم. بدأ يزيد. ده الكلام ده في اورشليم. بعد استفانوس بدأت خارج اورشليم في السامرة. ذهب فيلبس المبشر للسامرة. يقول كان فرح عظيم في تلك المدينة، مدينة السامرة بعد اورشليم. كده احنا لسه في البداية. هم راجعين بعد ما فيلبس بشر السامرة كان بيقول ياخد بشر القرى بتاعت السامريين في سكته. يبقى بدأت مدينة السامرة والقرى بتاعتها. ويقول في اصحاح 7 اما الكنائس في اليهودية والجليل واصحاح 8 اما الكنائس في اليهودية والجليل والسامرة كانت تبنى وتسير وبتعزية الروح القدس كانت تتكاثر. يبقى كده اليهودية والجليل والسامرة كانت تتكاثر. كده كنيسة اسرائيل اورشليم واليهودية والسامرة. لكن اول خطوة في الكنيسة خارج اورشليم كانت ايه؟ كانت انطاكيا. وبرضه تلاحظ ان الكنيسة راحت انطاكيا برضه بسبب استفانوس. يعني راحت السامرة بسبب استفانوس وراحت انطاكيا برضه بسبب استفانوس وانتشرت في اليهودية بسبب استفانوس ويمكن في العالم كله بسبب استفانوس. يوم ما استشهد استفانوس يقول في اصحاح 8 ان حصل اضطهاد عظيم فتشتتوا بسبب موت استفانوس فتشتتوا وجالوا مبشرين بالكلمة اللي كانوا متابعين معاه. في اصحاح 11 قال الذين تشتتوا من جراء الضيق اللي حصل بسبب استفانوس كانوا راحوا في نقية وانطاكيا وقبرص برضه مبشرين بالكلمة. تعالوا نشوف كنيسة انطاكيا انتشرت. كنيسة انطاكيا بدأت ازاي؟ اول كنيسة للامم خارج عن اورشليم. اول حاجة كانت البزار. بعد كده كل الاسلام اللي تعهدوا وبدأ عليه. البزار كانت دم استفانوس الشهيد. يقول الذين تشتتوا من جراء الضيق التي حصلت بسبب استفانوس
اول انتشار للكنيسة هناك كان دماء الصفانوس كان كانتظار، لكن اللي تعاهدوها بالرعاية ثلاثة. اول حاجة قال ان في رجال قبرصيون وقيروانيون. القبرصيون دول كان زعيمهم برنابا، هنحكي حكايته كان هو اساسي في القصة بعد شوية. لكن في قيروانيون. قيروان دي في ليبيا، على اخر حدود ليبيا وتونس. كان منها سمعان القيرواني الذي حمل الصليب ربنا يسوع المسيح. ربنا هو بعد ما خرج من المحاكمة شكلوه الصليب، وهو رايح لما سئل عليه الصليب مش قادر يشيله، قاموا جابوا رجلا قيروانيا اسمه سمعان ابو الكسندروس وروفس عشان يحمل الصليب. فالقيروانيون مشهور عنهم حمل الصليب، فاول من حمل الصليب كان قيروانيا، وعلشان كده ربنا اختار القيروانيون يبشروا خارج اورشليم لانهم اول من حملوا الصليب. اللي بيشيل صليب ربنا يسوع المسيح هو اللي يستحق ان يكرز باسمه. يا خدام لو كان في خدام ما بيننا، الذي يكرز باسم المسيح لازم يدوق الاول كيفية حمل الصليب، علشان ما لاقيش خدام متذمرين من الالم ومن الضيقات وبيخدموا. لحسن الحكاية كترت اول يومين دول، اللي يحمل الصليب هو اللي يخدم زي رجال القيروانيون والقبرصيون. تاني واحد انتشرت به المسيحية خارج عن اورشليم كان برنابا. برنابا ده كان انسان حلو جدا لما اشوف الحكاية. هو ذكر قبل كده في الاصحاح 4، كان اسمه يوسف، لكن الرسل سموه برنابا، وبرنابا معناها ابن الوعظ او ابن العذاب. يظهر ان كان عظاته معزية جدا فسموه برنابا، او يظهر انه سمع عظة فتغير فسموه ابن الوعظ او برنابا. وتأثر جدا برنابا في بداية الكنيسة، يقول انه باع حقلا. اول ذكر له انه باع، اول ذكر لبرنابا في سفر الاعمال موجود في الاصحاح 4 في اخره. ويوسف الذي دعي من الرسل برنابا الذي يترجم ابن الوعظ كان له حقلا فباعه وحط ثمنه عند ارجل الرسل. اول علاقته بربنا وبالكنيسة انه باع. وهكذا ترى في كل خادم ناجح في توصيل الكلمة لربنا، اول حياته حمل الصليب او باع. يا اما بيشيل الصليب يا اما يبيع عشان يقدر يبقى مؤثر وعنده كلام بالروح القدس ينشر المجاهدين. لغايه النهارده نشوف كده، عشان يبقى مسيحي حق يبان في الاثر، يبان في حياته، لازم باع دي. كان له حقلا فباعه. فاهم يا حبيبي انا قصدي علشان تدوق معنى العذاب ومعنى الفرح اللي هنشوفه في برنابا دلوقتي. فالمعنى الخدمة لازم باع، كان له حقلا باعه زي برنابا. الحاجة الثانية لازم يبقى عملي. هو اسمه ابن الوعظ مش بالكلام، لانه اما شفنا برنابا شفناه من غير كلام، شفناه في فعل، ظهر في فعله انه باع حقلا الاول. يعني اعمالك هي تبين الايمان وتبان تأثرك بالوعظ. فين اعمالك دي؟ هو ده السؤال. قال عنه انه كان رجلا صالحا. سفر الاعمال هنا في الاصحاح 11 قال عن برنابا انه كان رجلا صالحا ممتلئا من الروح القدس والايمان. ادي الثلاث شروط بتوع الخادم، لا بتوع الانسان المسيحي. اول حاجة ده الاساس انه باع. ثاني حاجة صالحا ممتلئا من الروح القدس والايمان. صالحا عارف يعني ايه صالحا يا حبيبي؟ يعني رجلا بارا، رجلا له اعمال صالحة، رجلا اعماله تتكلم عنه.
راجل انسان الصالح من كنز قلبه الصالح يخرج الصلاح. الانسان المسيحي كده قلبه مليان صلاح يخرج بره، باين كده عليه من بره. انسان صالح مش بالمنظر ولا بالصورة، مش الانسان الصالح اللي هو شكله من بره عمال ماشي يمثل على الناس. الانسان الصالح مش له صورة التقوى من بره، لكن الانسان الصالح من كنز العالم كله انه كان ممتلئا من الروح القدس والايمان. ايمان يعني ثقة، والايمان يعني يقين في الكلام. امتلأ بالروح القدس فكان رجلا صالحا. ادي الملخص اللي عايز اقوله للادي. يا حبيبي اللي جاي وقاعد معايا اسمع بانتباه لو سمحت، لان المفروض ان كل انسان مسيحي نموذج من برنابا. عندك ايمان في ربنا والثقة، تطلب الامتلاء بالروح القدس، هتلاقيه يفيض فيك اعمال صالحة. كان رجلا صالحا ممتلئا من الروح القدس والايمان. يقول عنه ثاني انه رأى نعمة الله. لسه بدأت تنتشر في انطاكيا سوريا على ايد الناس اللي سابوا اورشليم من الاضطهاد، مشوا طلعوا فينيقيا في الشمال وقبرص في الغرب. فينيقيا في الشمال الشرقي وقبرص في الغرب، وفوق في الشمال قوي انطاكيا سوريا. راحوا هم رايحين ماشيين مش ساكتين بيتكلموا. فالرسل لما سمعوا في اورشليم ان في انطاكيا بقى في مسيحيين بعثوا لهم برنابا يقول لما رأى نعمة الله فرحا. نعمة الله عجيبة جدا لما تشوفها بتفرح. نعمة ربنا، عارف نعمة يعني ايه؟ كلمة نعمة كلمة معناها عطية مجانية تعطى لمن لا يستحق. اسمها نعمة. يعني انت ماشي في الشارع كده معلش ما تستحقش حاجة وما تعرفش حاجة، ويجي واحد ما تعرفوش ويروح يديلك $1,000,000. اسمها نعمة. انت لا تستحق ولا تعرفه ولا تستاهل ولا عملت لها حاجة كده. نعمة ربنا كده عطية مجانية تعطى لمن لا يستحق. نعمة ربنا غفران الخطايا، كل انواع الخطايا دي اسمها نعمة. نعمة ربنا خلاص بلا نهاية، خلاص ابدي، خلاص من الخطية ومن عقوبة الخطية. نعمة ربنا حياة ابدية. نعمة ربنا نصر في السماء. عشان كده معلمنا يوحنا في الاصحاح الاولاني يقول اما النعمة والحق فبيسوع المسيح صار. شفت نعمة ربنا يا حبيبي، لمست نعمة ربنا، ذقت نعمة ربنا، عرفت معنى الآية اللي يقول انمو في النعمة وفي معرفة ربنا يسوع المسيح والكلام بالمعروف. نعمة ربنا عشت فيها غفرانا لخطاياي الكثيرة. المفروض كل انسان مسيحي. نعمة ربنا عشت فيها خلاصا من خطاياي. نعمة ربنا عشت فيها ثقة في الأبدية. نعمة ربنا عشت فيها جسد ودم الرب كل يوم وأنا لا أصبح. نعمة ربنا تشوف عمل الله معاك في كل يوم وأنت لا تصبح. يقول لما رأى نعمة ربنا فرحا. يقول وعظهم أن يثبتوا في الرب. لسه بنتكلم عن برنابا اللي معنى اسمه ابن الوعظ. رأى نعمة ربنا فرح ووعظهم أن يثبتوا في الرب. لما بدأ يتكلم برنابا في كنيسة أنطاكيا كلمهم عن أن يثبتوا في الرب، لأن دي وصية ربنا، اثبتوا فيا وأنا أيضا فيكم. ومرة ربنا قال لهم كده، قال لهم إن الغصن لا يقدر أن يأتي بثمر إن لم يثبت في الخدمة. عشان كده كذلك أنتم أيضا إن لم تثبتوا فيا. اللي ثبت في ربنا يسوع بس هو اللي بيجيب ثمر.
عارف سر مفيش ثمر ايه؟ مفيش ثبات في ربنا. وقال لهم كمان يثبتوا فيا بعزم القلب. بس هذا اللي انا عايز اقوله لله بنعمة ربنا، اسمها عزم القلب. عارف عزم القلب يعني ايه؟ عارف يعني ايه الواحد يعزم ويتعهد ويوعد ربنا بعزم القلب؟ يعني ايه؟ اقول لكل واحد حاول يبطل السيجاره مثلا ومبطلش، اقول له فين عزم القلب؟ اقول لكل واحد ده وعد ربنا انه يرجع يصلي كل يوم 7 مرات تفتحتك على احكام عدلك وما حافظش على عهده، اقول له فين عزم القلب؟ اقول لكل واحد قرر انه يتوب عن خطيه من التعبدات ورجع تاني، اقول له فين عزم القلب؟ فين يا اخوة عزم القلب ده؟ مالها القلوب بقت خائرة وضعيفة والوعود على وعود لربنا. واحد يقعد يوعد ربنا انا هعمل واسوي، وبعد يوم ولا 2 يرجع في كلامه. فين عزم القلب؟ برنابا قال لهم في كنيسة انطاكيا ان يثبتوا في الرب بعزم القلب. وانا هنا في ضعف شديد بحقارتي اهدي لكل واحد منكم واستأذن معلمنا العظيم برنابا ان استعير كلماته، وليتني استطيع ان اخرجها في عقلي وعقلكم وقلبي وقلبكم، واصرخ باعلى صوتي لكل منكم ان كنت سرحان او نيمان ان تثبتوا في الرب بعزم القلب. ومن هنا ورايح مش هقول لكم غير الكلمتين دول، لانه كان سر نجاح كنيسة انطاكيا اول كنيسة خارج عن كنيسة اورشليم، وعظهم برنابا اثبتوا في الرب بعزم القلب. عاوزك اما تروح النهارده تكتب كده عشان تبتدي مع ربنا بعزم القلب. اكتب يثبتوا في الرب بعزم القلب. اكتبيها قدامك على المرايه اللي بتقفي عليها بالساعات، ولا في المطبخ اللي خد عمرك كله وما اداكيش حاجه، ولا على مكتبك اللي خد عمرك كله وادالك شويه جنيهات ملهاش معنى، ما عملتش حاجه وخد العمر كله. اكتب يثبتوا في الرب بعزم القلب عشان يبقى عندك عزم من جواك انك ما ترجعش. يقول انضم الى الرب جمع متغير. انضم لربنا جمع متغير. اما لقى نفسها كثرت في انطاكيا يقول ان ذهب الى طرسوس يطلب شاول. عارف بعد كم سنة من احنا سيبنا شاول الطرسوسي لما رجع لطرسوس راح قيصرية ومنها طرسوس من 9 سنين. بعد 9 سنين راح برنابا يدور على شاول. اما لقى الخدمة وسعت قوي في انطاكيا قال محدش يقدر يساعدني في الخدمة في انطاكيا غير شاول. قال نزل طرسوس علشان يجيب شاول يساعده في الخدمة. يختم قصة انطاكيا بان دعي التلاميذ مسيحيين في انطاكيا اولا. اول لفظ يطلق علينا كمسيحيين كان في انطاكيا، فسموهم مسيحيين. يمكن الناس اللي بره سموهم مسيحيين استهانة، لكن هم خدوها اعتزاز وافتخار. يمكن اللي بره كانوا بيسموهم عشان يعزلوهم عن الباقيين يقولوا عليهم مسيحيين، لكن هم اعتبروه شركة مع ربنا يسوع. فلفظ المسيحيين لفظ احنا حبيناه من يوم ما اطلق على تلاميذ في انطاكيا، لانه معناها انعزال عن العالم ومعناها شركة مع ربنا يسوع المسيح. احنا مش من العالم، احنا مسيحيين. عشان كده قال لستم من العالم، لو كنتم من العالم لكان العالم يحبكم،
احنا اسمنا مسيحيين اسم بنحبه جدا لانه في شركة مع المسيح، اسم المسيح عليه. اول ما اتسموا دعوا تلاميذ، في الاول خالص كان اسمهم تلاميذ لانهم تتلمذوا على ايدين ربنا يسوع المسيح. كانوا يحبوا اللفظ ده قوي في البداية، انهم تلاميذ بيتعلموا بيستلموا من المعلم الصالح ربنا يسوع المسيح، ويمشوا حسب المنهج اللي بيحطه المعلم بتاعهم. خلي بالكم الالفاظ اللي سموا فيها دول احنا فينا كل الالفاظ دي، او المفروض يعني المفروض احنا ايضا تلاميذ. ودعيوا قديسين، الاول سموا تلاميذ ودعيوا قديسين لانهم عاشوا في القداسة. الانسان المسيحي كده تلميذ يتعلم وماشي مع المنهج اللي حطه المعلم الصالح، وقديس لانه عايش في بر ربنا يسوع المسيح وقدسته يسلكون مثله. وسميوا ايضا مؤمنين لان كان ايمانهم بربنا ظاهر، ايمانهم بالمسيح الظاهر. وسموا كنيستهم لانهم شعب واحد واسم ربنا يسوع المسيح حادث وقدس. وسموا ايضا ناصريين نسبة الى الناصرة اللي منها ربنا يسوع المسيح. وسموا ايضا جليليين لان التلاميذ كانوا من الجليل، وكان معناها جهلة، قصدهم جهل، ونحن جهال من اجل الله. وسبنا كل حكمة العالم على رأي بولس الرسول لان حكمة العالم جهالة عند الله. سموا جليليين لان مش بنعتمد على حكمتنا. ودعيوا ايضا اصحاب الطريق، مش خطوة خطوة من اول تلاميذ لغاية مسيحيين، اصحاب الطريق لان لنا طريق خاص بينا يؤدي بنا الى الحياة الابدية. دعيوا الطريق، لكن في الاخر سميوا مسيحيين وانتشر اسم انطاكيا الى العالم كله. ولفظ المسيحيين ذكر في العهد الجديد 3 مرات، هنا في الاصحاح 11 وفي اعمال 26 على 28 وفي بطرس الاولى الاصحاح الرابع. 3 مرات ذكروا مسيحيين، لكن النهارده مسيحيين على كل لسان وما نفخر ونعتز به. على راي القديس فيلوس الانطاكي من انطاكيا البلد اللي سموا فيها مسيح الاول، يقول انت تدعوني مسيحيا كما هذا الكلام ده يتقال النهارده للناس اللي حوالينا، احفظوه علشان تقولوه لهم. يقول انت تدعوني مسيحيا كما لو كان هذا الاسم لعنة لمن يحمله، اما انا فاجاهر بانني مسيحي احمل هذا الاسم المحبوب خدمة لله. يقول له انت بتدعوني مسيحي كما لو كان ده لعنة، تشتمني يعني زي ما بيحصل دلوقتي، لكن انا باجاهر بهذا الاسم المحبوب. انت تفخر بي لكوني مسيحيا لانك لا تعرف ما تقول. بيقول له اي بيت او اي منزل يكون جميلا ما لم يدهن. نحن مسيحيين لاننا نمسح بدهن الله. القديس توفيلوس الانطاكي بيقول له اي بيت ما يبقى شكله حلو من غير ما يدهن، احنا ممسوحين بدهن الله عشان كده شكلنا حلو في العالم. اذا كانوا بيدعونا مسيحيين بيسخروا مننا او بيهنونا، احنا الكلام ده فخر لينا، احنا بنعتز بكده، لان المنزل لا يكون جميلا الا ان يمسح او يدهن. الجزء الثاني من الاصحاح 11 بيتكلم عن مسيحيين انطاكيا او كنيسة في انطاكيا، اول كنيسة خارج عن اورشليم، وكيف تأسست على يد القبرصيون والقيروانيون ثم برنابا وخدمة شاول الطرسوسي. قعد سنة برنابا وشاول في الكنيسة دي. في اخر جزء في الاصحاح 11 ان في انبياء جم من اورشليم وتنبأوا ان في مجاعة تحصل في العالم كله، فبدأ كل مسيحيين انطاكيا يجمعوا عطايا ونزلوها لغاية اورشليم عشان المجاعة في اورشليم كانت نتيجتها شديدة، وفعلا حصلت المجاعة دي. انا قصدي اقول لك في الاخر الكنيسة تظهر في عملها. الاول